السلام عليكم، لاباس بخير. Buenas tardes, buenas noches, como si quieras. أه... دركا نعلمكم شوية اسبانيولية على حساب شوية. زعما راكم رايحين لمدريد مع صباح، شريتو البيي، ايا خلاص درتو انفيتاسيون تاع اسفيش دانتاكس، خدمنا لكم تريتمون دوسي ودفعتو في البيالات، ومن بعد خرجتو الباسبور تاعكم ولقيتو فيزا. هيا تعيطوا لبدر الدين تقولوا له حبينا نديرو بيي باش نروحو لاسبانيا. هيا نعاود نقولوها باسبانيولية. empezamos. antes de todo، قبل ما اي حاجة، de todo، seguro que tienes ganas para presentar expediente de demanda de visado para visitarnos en Madrid. Entonces, después de recoger tus invitaciones de la empresa Sfish Dentex de Madrid, de nuestro pueblo en España, Madrid, capital, entonces vais a recogerlo en tu casa y empezáis يعني جمع empezáis a preparar sus documentos para presentarlo al centro de visados BLS en Orán o en Argel. Después de presentar, vosotros sabéis que el trámite del expediente تخلطت لي كاع. vosotros sabéis que el expediente de demanda de visado، الاكسبيدينتي هو الدوسي de visado، su trámite en consulado entre يعني التراميتاسيون، التراميتي هو التريتمون en français. dura entre una semana hasta 40 días. يعني على بالكم بلي الاكسبيدينتي ولا الدوسي تاعكم راح يكون ما بين سمانة و40 يوم. cuando cumple los requisitos el consulado te envía su pasaporte con el visado a su domicilio. Recoges tu pasaporte y te encuentras dentro un visado de España para entrar a España. كي تجيبوا الباسبور تاعكم تشوفوه، تلقاو الباسبور تاعكم بيان، عندكم فيزا، تفرحوا. كاينين اللي يعيط لبدر الدين يقولوا هاولي كاين، وكاين اللي ما يزيدش يعرفوا كاع، يروح خلاص. المهم في هذاك الوقت هذاك تبداو تبريبارو الحالات تاعكم، كيفاش لازم تروحوا لاسبانيا. واللي موالف يروح نورمال، بصح اللي ماشي موالف تجيه شويه صعيبه.
يجيه بالك شويه كومبلكس، شويه ما على باليش انا، ما يعرفش لا لونغ، يتلاقى مع ناس جدد، يخاف مثلا باش يرجعوه، ما يلقاش واحد يستنى فيه لهيه. يخمم بزاف حوايج قبل ما يروح. كي تشوفوا في الفيديو هذا، في الفيديو هذا سجلوا في القناة باش توصلكم كي تعلموا كاش حاجة ولا توصلكم. استغفر الله يا ربي، والله غير راني عيان، estoy cansado quiero siempre، راني عيان بصح نحب نعاونكم يعني في حوايج يعني، معليش. دركا واش راح نقول لكم، البلاد هذه راهي شويه تعيي، و وثاني بالك بنادم ثاني يبدا يكبر ثاني، واحد كي يفوت 40 سنه يبدا يطيح، يبدا يحس الفشل، وصادق على حساب الواحد كيفاش عاش. لكن عاش في الاسترس وكامل تمثم يعيا، وكاين اللي عاش مليح بالك يطول على حساب الكور تاع بنادم. المهم ان شاء الله رب العالمين كما يقولوا يعطينا الصحه على كل حال باش نعاونوا الناس. نهضروها اون اسبانيول، يا معليش. Entonces, cada uno de nosotros tiene su vida. Hay gente que tiene cansado porque ha pasado a su vida muchas cosas tristes, por ejemplo, triste, yani, o la mayoría después de 40 años van a bajar seguramente, bajar de todo, de salud, y hay gente que sube يعني ça dépend على حساب صالود وكلش. المهم بريباراسيون تاع الفياخي، نولوا الموضوع تاعنا باش ما نخرجوش على الموضوع. بريباراسيون ديال الفياخي، بريميرو واحد يروح كومبرار اون بييتي، يعني اشتي ان بي، فهمتوا كيفاش؟ اشتراء تذكرة. كومبرار اون ماليتا، ماليتا هي الفاليزة كيما نقولوا لها هنا، ولا كابا، ولا كل واحد، ولا ساكودو، كل واحد كيفاش يروح. ومن بعد لازم تروح لايروبور، باش ما نكثروش بزاف الهضره، تروح لايروبور تمباركي، ومن بعد تجيبها في مدريد. خلاص خلينا من الجزائر، انا وصلنا لمدريد خاطرش ميخور ابلاموس دي مدريد، ميخور نهضروا على مدريد باسكو بديت نديكوتي في الجزائر هذه. Cuando llegas al aeropuerto de Madrid te encuentras muchas cosas buenas y organizadas, organize todo. Antes de salir del aeropuerto, al salida del avión te encuentras dos policías a la entrada, في الباب تلقى زوج بوليسية. La policía su trabajo es controlar el visado. Cada uno que tiene su documento, su pasaporte, nacionalidades. Hay algunos que tienen visado, la residencia ولا باسابورتي يكون ما على باليش انا، يفيريفيو خلاص. كاين اللي يديروا سكال، تينين اسكالا para viajar a Cuba por ejemplo, ولا otros países de América Latina. Entonces pero verificando muy كيفاش يقولوا لها ديبيل، يعني خفيفة، suave. Después te marchas en camino eléctricos، هذوك تاع
الطريق الاوتوماتيكيه هذيك، حتى نتلحقوا لاباف استاكي تيغاس تيغايس al la puerta o la fila يعني la fila هي لاشين كيما نقولوا حنايا لا فيلا دي لا بوليسيا دي فرونتييراس las policías de las fronteras. Tú pones ahí la fila uno detrás de otro يعني واحد مور واحد con organización. Y ahora estoy hablando antes de la pandemia de COVID, pero ahora seguro que hay muchas cosas de protección de humanos contra el COVID. Yo no sé, estos días no sé cómo se pasaba. Entonces, cuando llegas a la policía, يعني كي توصل لابوليس تمد لهم الباسبور، فهمتوا؟ لي داس الباسابورتي للبوليس، ومن بعد هو كونترولando algunos veces no habla contigo nada, te silla en su pasaporte y cache لك في الباسابورتي y te diga la bienvenue à Madrid. ولا مايوريا هكذا ما يهضروش معاك بزاف، يكاشيو لك ويقول لك روح بيانفيني مرحبا في مدريد والله يسهل. و algunos veces te preguntan de muchas preguntas, por ejemplo las preguntas de dónde eres مثلا، ولا cuánto tienes dinero en tu bolsillo، شحال عندك دراهم في جيبك. يقدروا يقولوا لك دامي تو ريسيرفا على خاطرش انا دركا راني نهضر بالفرنسي شويه هنايا في الجزائر، كلمات بالفرنسي شغل تتخلط مرات مع اسبانيولي. يقول لك دامي تو ريسيرفا دي اوتيل، ما يقولكش دي اوتيل، يقولك تو ريسيرفا دي الوخامينتو ماشي الوخامينتو الوجمون ليبرجومون يعني وين راح تثبات. يقدر يقولك اوتيل ريسيرفا دي اوتيل، انت تمدلو ريزيرفاسيون دي اوتيل ولا تمدلو لانفيتاسيون اللي نمدوها لك. كي تمدلو لانفيتاسيون لريزيرفاسيون يقولك روح، باسكو حنا اللي نتكفلو بيك في مدريد اسمها كاش حاجه ولا حنا ندبرو لساننا، كاش ما طيح مريض ولا ما كاش مشكل. هاي المهم ما عليناش. كي تخرج cuando sales de ahí de la policía de fronteras el segundo paso يعني كيفاش يقولوا لها segundo paso يعني المرحله اللي راهي جايه الباجاج. الباجاج الغدوه ان شاء الله نهضروا على الباجاج. السلام عليكم. hasta luego هي يعني الى اللقاء كما نقولوا حنايا. هذا ما كان اسفيشدانتكس سي ال والنيميرو تليفون راكم تعرفوه تاع الواتساب هاوليك على العام كاين 00 نهضروه باسبانيوليه خير، نحو هذه فرونسي هذه في لاباج ماشي على جال فرنسا ولا فرنسي. انا ننصح كامل اللي يهضروا كامل هضروا فرنسي اسبانيول لونجلي واش حبيتو تعلموا نورمال. ما كان حتى واحد يدوخكم قاعد يقول لك اللغه ما تعلمهاش على خاطرش تكره هذاك. تقدر تكره واحد عربي خوك، تقدر تكرهه ولا كان عيان
ماشي معناتها كي تكرهو معناتها تكره الهضرة اللي راه يهدر بها. ولا مثلا فرونسي تكره واحد فرونسي معناتها قاع لي فرونسي ماشي مليح، ولا اللغة تاعهم ماشي مليح. انت هدر بالفرونسي وسيدي قول لهم الخير، حاجة تاع فرونسي بالفرونسي رجع لهم الحجة تاعهم، رجعها لهم بالحجة تاعك. هذا ما كان، نرد الحجة بالحجة. هذه آية. سبحان الله، سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وربي يحفظكم إن شاء الله، ونوعدكم في فيديوهات شابين. السلام عليكم.